يلي رح يكون هين هو تقابل مندوب BLOM Bank عبر ال video chat. BLOM Bank، ليما معك، كيف فيني ساعدك؟ بس يلي ما رح يكون هين تقنع ابنك يلعب مطرح تاني. يلي ما رح يكون هين تعرف تنقي ال angle. اي ساعة بيفتحوا الفروع؟ يعلى صوتك على صوت ال TV. صوت شوي. اي ساعة لا ولا يهمك، خذ وقتك استاذ. اليوم BLOM Bank بتقدم لك video chat، فيك تقابل فيها اي مندوب ساعة اللي بدك، مطرح ما بدك وكيف ما بدك. e-Blom، تكنولوجيا بتسهل لك حياتك.